في تونس ما لبست كان مريول l'Étoile، وان شاء الله ما نلبس كان مريول l'Étoile. Is everything. Everything is everything. But you مرحبا بك في دارك، كيفاش لقيت دارك؟ مرحبا بك في دارنا. الحمد لله، معناها خرجت جو باهي، رجعت نلقى جو باهي، وان شاء الله السنة ما فيهم خسارة دازت درويد بالطبيعة. اش دخلنا في هذا، معناها مش نرجعوا للخساره، تعديت توا دي. ان شاء الله السنة الناس الكل motivés، عاقدين العزم باش نعاودوا ال saison اللي فاتت. ان شاء الله تراو منا كان خير السنة. Concurrence في الوسط بصدي يعني فما minimum 4 joueurs نجموا يلعبوا، enfin نتصور باش يلعبوا زوز، mais فما disons فما 4 joueurs plus ou moins au même niveau، نتصور concurrence كبيرة. بالطبيعة معناها في الجمعيات الكبار الكل هكا ال concurrence لازم تكون موجودة والحاضر يلعب. L'expérience الصغيرة بالرغم اللي ما يمكن انت ما عاونتكش ياسر في سويسرا، شنو تنجم تكون زادتك au moins على الاقل حتى ما عاونتكش؟ ما عاونتنيش ممكن ما لعبتش، لكن زادتني motivation باش نزيد نخدم اكثر، باش نوري معناها ال niveau نتاعي شنو. كيما قلت لي الخروج في جانفي هذا ما عادش نعمل. لا صحيح.